السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة وفيديو جديد. اليوم إن شاء الله غنحاول نقضي الشغال الخاصة بالمطبخ في الصباح باش تبقى لي العشية خاوية إلا بغيت نخرج ولا نقضي شي شغال من غير المطبخ والطبخ والأكل إلى آخره. غنبداو إن شاء الله بتحضير واحد العجينة نخرجوا منها جوج ديال الأنواع ديال الخبز، نصف الفطور ونصف العشاء إن شاء الله. عملت الماء يسخن وغنعبر نصف القياس ديال الدقيق الأبيض والنصف ديال القياس ديال الدقيق الفينو. الخبز اللي غادي نعملو هنايا هو الخبز ديال البوشيار، الوصفة خديتها من قناة الأخت حليمة الفيلالي، هذه مدة طويلة وأنا كنستعمل هاد الوصفة هذه كتجي رائعة. كنحسبو نصف الكمية ديال الدقيق الأبيض يعني 250 غرام 250 غرام ديال الفينو. ممكن تزيدوا تنقصوا على حسب الرغبة ديالكم. غنحتاجو ملعقة كبيرة ديال السكر، نصف ملعقة صغيرة أو ديال الملح، كتبقى على حسب الذوق، ممكن تنقصوا أو تزيدوا. 2 معالق صغار ديال الخميرة الفورية، 2 معالق ديال الزيت النباتية، وبيضة واحدة. هنايا ملي كنت كنحضّر الخبز تفكرت أن عندي واحد التفاح بدا كيضيع بدا كينشف وكيقدام، قُلت غادي نحضّر به. كنت غنعمل لي شوسون ولكن من بعد قُلت غنعمل غير الحشوة ديال لي شوسون وغنحتفظ بها في الثلاجة حتى الغدا إن شاء الله، لأن باقيين لي المافنز، باقيين لي واحد الكرواسون كنت شريتهم. هنايا تقريبا نصف كيلو ديال التفاح قشرته وحيدت له البذور، قطعته قطع صغيرة. غنضيف له نصف كوب ديال السكر، غنضيف تقريبا 3 د المعالق كبار ديال السكر البني إلا توفر، ما توفرش ماشي مشكل. واحد القبصة ديال الملح، نصف ملعقة صغيرة د القرفة، و2 معالق كبار ديال الزبدة. وغنرد هاد التفاح هذا يطيب على المهل. ضفت له أيضا شوية ديال الماء، ممكن تضيفوا عصير ديال التفاح يكون أحسن إذا توفر. غنخليه يطيب على المهل حتى يطيب هذاك التفاح، ويولي إلا ضغطت عليه بالملعقة ولا بالفرشيطة كيولي فحال البوري. هنايا نكملو العجينة ديالنا. غنبداو نضيفو الماء بشوية بشوية، طبعا ندوبو الخميرة في الأول وغنبداو نضيفو الماء حتى نحصلو على واحد العجينة متماسكة، وغندلكوها مزيان مع إضافة الماء بشوية بشوية. كيف ما كتشوفوا العجينة خاصها تكون مطلوقة بزاف ولزجة باش يجينا هذاك الخبز ديال البوشيار يعني فحال السفنج، يجي زوين في المذاق ديالو. بالنسبة للناس اللي كيلاقيو صعوبة في هاد العجينة هذه اللي كتكون مرخوفة بزاف، ممكن تستعينوا بهاد هاد الكراطة الصغيرة ديال الخبز، سميتها الكراطة ما عرفت شنو سميتها هي بالعربية. كنبقاو نجمعوا العجينة فحال هكذا. طبعا ممكن تقوموا بهاد العملية في القصعة إلا ما عندكمش هكذا واحد المساحة كبيرة في شي طابلة. من بعد ما كنعجنوها مزيان وكندلكوها كتولي مرخوفة، كندهنوها بالزيت وكنخليوها تخمر حتى يتضاعف الحجم ديالها تقريبا واحد الساعة ديال المكانة. كيف ما كتشوفوا حنا عندنا نهار مغيم بزاف والبرد وواحد الحالة. دابا تقريبا 9 ويلاه بدات كتظهر الشميشة، ماشي الشميشة يلاه كيبدا يضوى شوية الحال. بالنسبة للتفاح هنايا ضفت له شوية ديال الفاني، سكر فاني. هنايا أيضًا كنضيفوا 2 معالق ديال النشا أو ملعقة كبيرة عامرة باش كيعقّد هاد الخليط هذا وما كيدوبش ملي كندخلو الشوسون الفران. أنا نسيت ما ضفتش النشا ولكن معليش ملي غنبغي نستعملهم غنسخنهم ونضيف له النشا ونخليهم يبردوا وعاد نستعملهم إن شاء الله. أنا وضعتهم في واحد البواطة ودخلته للثلاجة طبعًا من بعد ما خليته حتى برد مزيان. بالنسبة للعشا غنوجد الحريرة السريعة اللي وجدتها معاكم، فايت اللي حضرتها معاكم من قبل. هاد الوصفة هادي ديال الحريرة ساهلة ماهلة، ما فيها لا روينة لا تمارة لا حتى حاجة، دغيا كتوجد. كيف ما كتشوفوا هنايا في الكوكوط قطعت تقريبا 4 الحبات ديال الطماطم، 3 د الحبات ديال البصل من الحجم الصغير، واحد القبطة ديال القزبور المعدنوس، وتقريبا واحد القبطة صغيرة ديال الكرفس اللي كانوا عندي في المجمد. غنضيف تقريبا 3 ديال المعالق كبار ديال مطيشة الحك أو مركز الطماطم. غنتبلو بالملح ملعقة كبيرة لأن هذه الحريرة يعني غنضيفو لها الماء بزاف. نصف ملعقة ديال الفلفل الأسود، ملعقة صغيرة ديال سكينجبير، ونصف ملعقة صغيرة ديال الكركم أو الخرقوم. غنضيف راس المعلقة ديال القرفة، اللي ما بغاهاش ما يضيفهاش، ولكن كتضيف واحد اللذة زوينة. ما كتجيش الطيبة ديال القرفة باينة ولكن كتضيف واحد اللذة زوينة للحريرة.
غنضيفو 2 معالق ديال زيت الزيتون وملعقة صغيرة ديال السمن، وغنضيفو الما، يعني ما غنقليو هاد الشي ما حتى حاجة، مباشرة غادي نضيفو الما. في الكسكاس ديال الكوكوط غنضيفو الحمص اللي رقّدته في الماء ليلة كاملة، وأيضًا واحد طريف ديال اللحم، ممكن تعملوه عظم فقط، ممكن تستغناو على اللحم تمامًا إلا ما بغيتوش. غنرُد الكوكوط فوق نار متوسطة ونخليها طيب على راحتها، ونكمّلو الخبز ديالنا. كيف ما كتشاهدوا العجينة خمرات وتضاعف الحجم ديالها، غنضغط عليها بحال هاد الطريقة هادي باش نتخلّص من الهواء في الداخل ديالها، وغادي نقسمها على 2. النصف كيف ما قُلت لكم نحضّر بيه واحد الخبيزات ديال ساندويتشات للعشا، والنصف غنخليه غنشكلو فيما بعد اللي غنعملو به البوشيار للفطور إن شاء الله، الفطور أو الgoûter. هذه هي الطريقة ديالي في التقطيع ديال العجينة، دائمًا كنقطّع العجينة على 2 ومن بعد هذاك النصف كنقطّعو على 2 وهكذا حتى كنحصل على كرات متساوية. دايمًا كنحصل على 8 ديال الكرات. كنشكلوا الكرات على شكل كرات ملساء باش تجينا الخبيزات رطبين، يجيو مقادين ما يجوش هكداك مخصرة العجينة، وكنشكلو كنشكلوهم على شكل ميني باغيت بحال اللي كتشوفوا هنا. كنحطوهم في الصينية، أنا عندي هاد الصينية هادي ديال الباغيت ولكن ماشي ضرورية. كنرشوهم بشوية ديال الدقيق اللي كنوضعوه في واحد الصفاية، كنفلحوا الخبز بحال هاد الطريقة هادي. كنغطيوهم بواحد المنديل ونخليوهم يخمروا تقريبا واحد الساعة حتى كيتضاعف الحجم ديالهم وكيتنفخوا. حطيت الفران على درجة حرارة 200 أو 400 فرنهايت، وغندخل هاد الخبز هذا يطيب تقريبا واحد 20 دقيقة حتى يبان لي يتحمر مزيان، ويعني كيبان إلا طاب الخبز ونخرجوه إن شاء الله. الحريرة كيف ما كتشوفوها هي طابت، غنخليها واحد شوية قبل ما نحل على الكوكوط. وغنبدا في الطياب ديال الخبز البوشيار. غنسخن واحد المقلاة، غنضيف لها شوية ديال الزيت. كيف ما كتلاحظوا العجينة ضاعف الحجم ديالها مرة تانية، يعني خمرات مرة تانية، لكن ماشي مشكل. حنا كنعرفوا هاد الخبز هذا ديال البوشيار خصو يكون خامر مزيان باش كيجي فحال السفنج ورطب، كيجي رطب ومثقب من الداخل. كنشكلوهم بنفس الطريقة اللي عملنا قبيلات، كنقسموا العجينة على 2 ومن بعد على 2 ومن بعد على 2 حتى كنحصلوا على قطع ديال العجين متساوية. كنشكلوهم على شكل كرات ملساء، كنخليوهم يرتاحوا واحد 5 ديال الدقائق قبل ما نبداو نطلقوهم بحال هاد الشكل هذا. وكنستعملوا زيت الزيتون، وكنوضعوهم في المقلاة اللي كتكون ساخنة. في الأول ما كنقلبوهمش، كنخليوهم كنحطوها فوق المقلة ونخليوها حتى كتنفخ وكيبانوا لنا دوك الفقاعات بانوا الفوق. كنزيدو شوية ديال زيت الزيتون من الفوق ونقلبو. كنحركو الخبز بحال هاد الطريقة هادي باش طيب وتحمر من الجهات كاملة. الخبز ديال الساندويتش اللي عملناه على شكل ميني باغيت ها هو طاب خرج من الفران. كيف ما كتشوفوا كيتحمر وكيجي غزال وهشيش، وكيف ما قلت كيصلح للساندويتشات هكذا للعشا والدراري الصغار. الطنجرة ديال الحريرة طابت كيف ما قلت لكم، خليتها حتى تنفست يعني على خاطرها، وشفت اللحم والحمص واش طاب. من بعد غادي نحيد هذيك الشبكة ديال الكوكوط وغنوضعها في واحد البول، وغادي نطحن هداك الشي اللي بقى في الكوكوط، يعني الخضر كاملة غادي نطحنها بهاد الخلاط هذا اليدوي. إلا ما عندكمش هاد الخلاط ممكن تستعملوا هاديك الطحانة اليدوية اللي كنعملوا فيها الماكلة ديال الدراري الصغار. غادي نطحن أيضًا الدقيق مع الملح، تقريبًا واحد الكوب ديال الدقيق، عفوًا ماشي الملح، مع الماء، يعني للتدويرة ديال الحريرة. غادي نشعل على الحريرة حتى تغلى بحال هكدا وتفور
عاد غادي نضيف عليها الدقيق، إلا خفتو يعمل لكم الكرات هداك الدقيق والما صفيوه بالصفاية عاد ضيفوه. وإلا قدّر الله تكوّنات كويرات ديال الدقيق في هاداك الحريرة، يعني ما تخلعوش راه كيدوبوا من بعد، ضفت شوية ديال الشعرية وقطّعت هاداك القطع ديال اللحم ورديتها للطنجرة مع الحمص. غنبقى نحرّك بحال هاد الطريقة هادي حتى نحس بأن هاديك الشعرية تقريبًا طابت. ما نغفلوش على الحريرة دابا لأنها إلا غفلنا عليها داك الشي غادي يهبط لتحت ويتحرق. هذا هو الخبز ديالنا، خرّجته للبالكون باش نصوّرو مزيان باش يبان واضح. الخبز ديال بوشيار جا غزال، وأيضًا الخبز ديال الساندويتش حتى هو جا رائع. بالنسبة لهاد الخبز ديال الساندويتش 4 غنعمل بيهم واحد ساندويتشات العشا، و4 غنعملهم في المجمد لنهار آخر إن شاء الله. وطبعًا بوشيار غادي نفطروا به إن شاء الله، واللي شاط غادي نعملوه في المجمد. كيف ما شفتوا تمامًا مع 12 قلقصة ساليت الشغل كامل، يعني ماشي الشغل كامل، داكشي ديال الطياب ديال العشا وديال الفطور وكلشي وجمعت الكوزينة، وبقات لي العشية خاوية. بالنسبة للعشا يعني تقريبًا كانت هادي 8 ديال الليل، قبضت واحد الطريفات ديال الدجاج وتبّلتهم، يعني هذا صدر ديال الدجاج قطعته قطع صغيرة، عملت له الملحة، الفلفل الأسود، الكركم، سكينجبير، التومة، قزبر المعدنوس، واحد البصلة صغيرة قطعتها جوانح وسوطيتهم في شوية ديال زيت الزيتون حتى طابوا مزيان. وعملتهم في هداك الخبز مع واحد السلطة، يعني شوية الخس وشوية ديال الطماطم مقطع قطع صغيرة، وزدت فيه هداك القطع ديال الدجاج وطبعا الحريرة. ونقدمو إلا بغينا البيض مسلوق ولا التمر ولا اللي بغينا ماشي مشكل، أي حاجة، لأن هاد الوجبة هادي أصلا شباعية، يعني أي حاجة ضفناها ولا نقصناها ماشي مشكل. كنتمنى إن شاء الله الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم واستفدتوا منه. كنقول لكم حتى هي طيبة، وإن شاء الله نتلاقاو في الفيديو القادم إن شاء الله. السلام عليكم.